تحية مجددة للمتتبعين الكرام في توقعات يوم اثنين 15 ماي. فقط التأكد من التاريخ. كما كنعرفوا أن يوم الاثنين كتكون الجولة الاختتامية ديال الدوريات. حاولنا نركزوا على 4 ديال المباريات اللي هما بانوا ليا مهمين. كنمشيو les paris sportifs، كنحاولوا نختاروا هاد المباريات اللي كاينين غدا ديال يوم الاثنين. بالنسبة للدوري الانجليزي، الدوري الانجليزي الممتاز، كاين المباراة ديال ليستر وليفربول. معروف ان ليفربول يعني كتلعب على النقاط باش تبقى تلعب في الدوري ابطال اوروبا. غادي نحاولوا نعطيوها انها تربح ماتش كامل. cote 1.5. ايضا كاين في الدوري الاسباني كاين جوج ديال المباريات مهمين، الدرجة الاولى والدرجة الثانية. بالنسبة للمباريات الدرجة الاولى كاين ريال بيتيز ورايو فايكانو. فمعلوم ان ريال بيتيز ايضا كتلعب على باش تبقى في الدوري الاوروبي، دوري ابطال اوروبا عفوا. باش نحاولوا نعطيوها فوز في المباراة كاملة. وتفعيل الاشعارات دائما، الطريقة راه déjà تطرقنا عليها فيديوهات قبل. ثم كنمشيو للدرجة الثانية اللي كاين ايبيزا وليفانتي. ليفانتي باقي عندها امل انها تلتحق بالدوري الاول، دوري الدرجة الاولى. هادشي علاش غادي نعطيوها فوز في المباراة كاملة. كنفعلوا اشعارات دائما باش نبقاو على عين. ثم كاين الاهداف في المباراة كاملة. هذه نصيحة ليا، ولكن انا غادي نلعب التعادل mi-temps الاولى، تعادل في الشوط الاول. اذا كانت هذه هي التوقعات ديال المباريات ديال يوم الاثنين، وكنتمناو حظ موفق للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.